لكي يعلم العالم مع من حشرنا الله بالجوار. شوفوا كيمثلوا القرد على انه حكيمي وتيسبوا المغاربة بالفاظ عنصريه. شوفوا الشعب المسلم العربي المجاور اللي مجاورنا. مروكي حيوان، مروكي حيوان. من بعد ما كانوا كيحرقوا الرايات ولاو كيحرقوا التونيات. حتى انا راه غادي ندير لكم نفس الشيء وغادي نحرق. لا أرضى لك هذا شبيه، لا أرضاه. دي حسن الثاني راه تعداو علينا بزاف وراه خصنا نديرو معاهم شي حل، راه ما يمكنش. احترام الغير، التشبث بالأصالة، الوقار، عدم الفضول، احترام الناس، هذه هي الأسس علاش تربيتي وتربينا، وهذا هو علاش فين ما مشينا المغاربة. بحال هذا الشيء لاننا معروفين بالتربية ديال الملوك ومعروفين بالثقافة.